اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا رولي تومبوريزي، غادي نشوفوا تومبوريزي او ترافاي، وغادي نشوفوا تومبوريزي او روبو. شنو هو الفرق بيناتهم؟ نبداو على بركة الله. عندنا هذا هو تومبوريزي. عندنا سيت تومبوريزي est réalisé par un contact temporisé lié à un relais instantané. تفهمنا؟ voir aussi la temporisation par un relais temporisé. عندنا هاد التومبوريزي هذا التومبوريزي باش يخدم ضروري خصو واحد الكونتاكت، واحد الكونتاكتور اللي كيلصق فيه عاد باش يخدم لينا. تفهمنا؟ عندنا نشوفو هنا عندنا كونتاكت تومبوريزي à l'activation، يعني travail بالفرنسي اون ديلي بالانجلي. هاد تومبوريزي او ترافاي اون فوا كتاكسيتا لا بوبين كيبدا يحسب لينا هو ملي كنقطعو من تاكسيتا ديك لا بوبين راه غادي يبدا يحسب، وملي كنقطعو ليه الضوء صافي راه مبقاش يحسب. هنا لا فيرميتور دو كونتاك 67 67 68 اي retardé sans ouverture، يعني retardé اي instantané. هنا لاحظ اون فوا نكليكي على هاد البوطون بوسوار شنو غادي يدير؟ غيتسد لينا ياك. هنا نكليكي ما غاديش تسد في البلاصه الاولى، غادي حتى يبقى يحسب واحد لو طون عاد غادي يتسد لينا هاد الكونتاك هذا. هذا غادي يتسد وهذا غادي يتفتح. حسب لينا واحد لو طون عاد تسد. هنا تنحسب واحد لو طون عاد تحل. فهمنا؟ هذا هو هذا هو رولي هذا تومبوريزاتور او ترافاي. هنا ce contact sont utilisés par l'exemple dans le circuit de démarrage étoile triangle. هذا l'utilisation نديروها في démarrage étoile triangle. كاينه contact temporisé la désactivation repos. كاينه repos of delay باللونجلي، يعني هاد التومبوريزي او روبو يعني حتى كديزيكسيتا لا بوبين حتى نقطعوا عليها الضوء عاد كيبدا يحسب لينا هو. لاحظ اون فوا نابوي لو بوطون بوسوار هنا لا فيرميتور دو كونتاك 57 58 اي انستانتاني سون اوفرتور اي روتاردي. هنا نكليكي غادي تسد، وملي نقطع عليه الضوء الاليمونطاسيون ما غاديش تفتح في البلاصه، يعني كتكسيتا لا بوبين هذاك الكونتاك المفتوح كيتسد والمسدود كيتحل وما كيحسبش في ديك لوطون حتى نقطع عليه الاليمونطاسيون غادي يبدا يحسب. يعني لاحظ حسب واحد لوطون عاد تحل. بالنسبه لهذا تاني هذا المسدود ملي تيكسيتا لا بوبين غادي يتحل، ومن نديز تيكسيتي نقطع على الاليمونطاسيون غادي يحسب واحد لوطون عاد غادي يرجع لبلاصتو. تفهمنا؟ الشرح واضح. نعاودو انا لا ديفيرونس بين طومبوريزي او ترافاي و طومبوريزي او روبو. عندنا لا طومبوريزي او ترافاي اون فوا كان تيكسيتا لا بوبين كيبدا يحسب لينا. طومبوريزي او روبو اوف ديلي حتى نقطع الاليمونطاسيون على ديك لا بوبين عاد يبدا يحسب لينا. كاينه كونتاكت طومبوريزي ا لاكتيفاسيون اي ا لا ديزاكتيفاسيون. كاينه واحد الكونتاكت طومبوريزي كاينه فيه ترافاي وفيه الروبو. هنا لاحظ ملي كتابوي على البوطون بوسوار ما كتكسد ديك لا بوبين ما كيتسدش داك الكونتاكت في البلاصه، كيحسب واحد لوطون عاد كيتسد، وملي كتقطع عليه الضوء ما كيتقطع ما كيتحلش ثاني في البلاصه، كيبقى واحد لوطون عاد كيرجع لبلاصتو. لاحظ هذا طومبوريزي او ترافاي حتى من تيكسيت لا بوبين بقى واحد لوطون عاد تسد لينا هذا الكونتاكت هذا. فهمنا؟ هذا طومبوريزي او ترافاي هذا او ترافاي. هنا اوروبو لاحظ هذا هو السيمبول ديالو، كدير هاد لابوبين هاد البلاصه كتكون دائما بالكحل. هنا كنديرو غير كروه ملي كنكونو خدامين بسيركوي كوموند. هنا نشوفو هاد طومبوريزي اوروبو، يعني حتى من تيكسيتا غيتسد ليا الكونتاك هاد 58 57 غادي تسد، وملي نقطع لاليمونطاسيون لاحظ معايا كيدوز واحد لوطون عاد كيرجع لبلاصتو. نعاودو ها هو تسد، بقاو ملي نحيد يدي نقطع لاليمونطاسيون هاديك لابوبين غيبقى واحد لوطون عاد غادي يرجع يتحل
ليطا انيسيال اللي كان فيها هو غادي يتحل هنا. مزيان. هنا كاين هادو لي طومبوريزي ا لاكتيفاسيون اي ا لا ديزاكتيفاسيون، في هاد الحالات بجوج. لاحظ هنا ملي نابوي على البوطون بوسوار نات اكسيتات لا بوبين شنو غادي يوقع؟ غيبقى واحد لو طون عاد غادي تسد، وملي غادي نطلق تاني غيبقى واحد لو طون غادي يتحل. هنا بقى واحد لو طون عاد تسد ليا الكونتاك، وملي نقطع الضو شنو غادي يدير؟ غيبقى واحد لو طون عاد غادي يتحل. يعني فيه طومبوريزي او طرافاي وفيه طومبوريزي او روبو. فهمنا؟ نعاود الشرح نختصرو. عندنا لا ديفيرونس بين طومبوريزي او طرافاي و طومبوريزي او روبو. شنو هي؟ قلنا طرافاي اون فوا تاكسيتا لا بوبين كيبدا يحسب لينا، والروبو حتى نقطع لاليمونطاسيون على ديك لا بوبين عاد يبدا يحسب لينا. ملي كتاكسيتا كيشونجي ليطا، هذاك المفتوح كيتسد المحلول كيتسد والمسدود كيتحل، وملي كنقطع لاليمونطاسيون عاد كيبدا يحسب ليا هو. تفهمنا؟ بهذا نكونوا سالينا هاد الدرس هذا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابونا معنا في لاشين وتبارطاجيو مع الاخوان ديالكم، والسلام.